أيها الزملاء، وردني اقتراح من أكثر من ثلث أعضاء مجلس الشعب بتعديل المادة 83 من الدستور. دستور 2012 وكيف فصل على مقاس بشار الأسد. هل تكمن مشكلتنا في الدستور فعلاً أم بتطبيقه؟ في الحقيقة المشكلة تكمن في الأمرين معاً، فالصلاحيات الشاملة الممنوحة للرئيس من قبل الدستور سمحت له بالتصرف وتفصيل الدستور على مقاسه ووفقاً لهواه، وهذا سنراه جلياً في الفقرات التالية التي توضح كيف أن النظام يعدل المادة لتناسبه بكل سهولة ويعود لإلغائها لاحقاً لكون تعديل الدستور شيء سهل. يثير دستور 2012 إشكاليات كبيرة فيما يتعلق بشرعيته ومضمونه في الأصل، حيث كانت المظاهرات تعم غالبية المدن والمحافظات السورية بالتزامن مع كتابة الدستور، وبالتالي فإن أكثر من 50% من الشعب السوري لم يشارك بالاستفتاء، وهذا الأمر من شأنه أن ينسف الدستور من أساسه قبيل الدخول في مضمونه. مدة ولاية رئيس الجمهورية. المادة 88. الإشكالية الكبيرة التي أنتجتها هذه المادة هي النص على بدء تطبيقها بعد انتهاء ولاية الرئيس القائم، وهكذا أتاحت له الترشح لدورتين إضافيتين. الخلط بين السلطات التشريعية والتنفيذية. الفقرة الأولى من المادة 111 في الدستور يحق لرئيس الجمهورية أن يقرر حل مجلس الشعب بقرار معلل يصدر عنه، وفي إقرار هذا الحق لرئيس الجمهورية باعتباره رأس السلطة التنفيذية، فيعد انتهاكاً صارخاً لمبدأ الفصل بين السلطات، وكان الأولى منعه من إصدار هذا القرار وتقييده بموافقة أغلبية أعضاء مجلس الشعب. على الرغم من كون رئيس الجمهورية رئيساً للسلطة التنفيذية، إلا أن دستور عام 2012 حافظ على الصلاحيات التشريعية التي أعطاها دستور 1973 لرئيس الجمهورية عن طريق إصدار المراسيم التشريعية التي تعد خرقاً واضحاً لمبدأ الفصل بين السلطات، وتعطي رئيس الجمهورية سلطة التشريع في 3 حالات خارج انعقاد دورات مجلس الشعب، الفترة التي يكون فيها المجلس منحلاً، وحتى أثناء انعقاد دورات مجلس الشعب إذا استدعت ذلك الضرورة القصوى. المادة 126 تعتبر خرقاً واضحاً لمبدأ فصل السلطات أيضاً، حيث يجوز الجمع بين الوزارة وعضوية مجلس الشعب، فكيف يمكن لنفس الشخص أن يجمع بين كونه وزيراً سلطة تنفيذية وكونه عضو مجلس شعب سلطة تشريعية في دولة نظام حكمها ليس برلماني؟ وحول توغل السلطة التنفيذية على السلطة القضائية، فدستور 2012 يجعل من الرئيس رئيساً لمجلس القضاء الأعلى، وهو من يسمي رئيس المحكمة الدستورية المخولة بمحاكمته، وبمدة أقصر 4 سنوات، أي أقصر من مدة ولاية الرئيس كذلك. شرط الإقامة الدائمة المتصلة في سوريا. المادة 84 في الدستور إعادة عمر المرشح لل40 كما كان في دستور 1973، والتي عدلت سابقاً لسن 34 سنة لتناسب عمر بشار الأسد، لكنها تضيق دائرة المرشحين للرئاسة عندما تشترط على المترشح أن يكون مقيماً في سوريا 10 سنوات متصلة على الأقل، والمعضلة هي في متصلة لأنها تنسف صراحة احتمالية ترشح أي معارض كان يقيم خارج سوريا، كما تحول دون ترشح أي شخص غادر البلاد لأي أمر من الأمور كالمهجرين مثلاً. النتيجة التي نصل إليها بعد استعراضنا لأهم الإشكالات التي تثيرها مواد دستور 2012، يتبين لنا أن رئيس السلطة التنفيذية بدولة ذات حكم رئاسي مبدأها فصل السلطات تقوم على تكريس جميع السلطات تحت رئيس السلطة التنفيذية. فإذا كان دستور 1973 يوصف بأنه فصل على مقاس حزب البعث، فإن دستور 2012 فصل على مقاس بشار الأسد. ومن هنا تبدو الحاجة إلى وضع دستور جديد يحقق مطالب الشعب، وكونه عقد اجتماعي ينبغي أن يمثل وجدان الشعب السوري ورغباته في سوريا الحرة الديمقراطية التي يحلم بها جميع السوريين.